تصوير حسينيك صفحة قرآن بكرة ورأي شهداء الإسلام، شهداء مدافعين الحرام، شهداء حج الشعبي. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، عظم الله أجوركم، قضى الله حوائجكم جميعا إن شاء الله. هنيئا لكم، هنيئا لكم. أهلا وسهلا ومرحبا بالسلام. جمعوا هذا المسير الحسين، جمعوا هذا المسير العظيم الرحمن. اشتركوا في ختم القرآن ولا أرواح الشهداء. صحيح أن القرآن بدأ في عبادته، لكن تخيل أنت تمشي إلى الحسين وتقرأ القرآن. الحسين عليه السلام كان يدعو أصحابه إلى قراءة القرآن، وأنتم إن شاء الله من أصحاب الحسين، أي أنتم أصحاب الحسين. فاقرأوا القرآن. صح أن القرآن الكتاب، لكن الثواب عظيم أن تجمع بين المسير إلى الحسين وقراءة القرآن. وهنيئا لمن سار في قراءة الحسين وقرأ القرآن. وجل لا يعذب قلبا وعن قلوب. كيف إذا قرأت القرآن في كلمة الشهداء؟
الشهداء الذين لولا إيمانهم لما صرنا إلى كافرين، ولا كانت الرايات داعش معلقة في كل مكان. جمعوا هذا المسير الحسيني، جمعوا هذه الخطوات المتبقية على الحسين، واقرأوا القرآن واستنبروا القرآن وتدبروا القرآن. مسير حسين يقصد القرآن الكريم. ورأينا شهداء الإسلام، شهداء مدافعين الحرم، شهداء حج الشعبي. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، عظم الله أجوركم، قضى الله حوائجكم جميعا إن شاء الله. هنيئا لكم، هنيئا لكم. أهلا وسهلا ومرحبا بالسائلين. جمعوا هذا المسير الحسين، جمعوا هذا المسير العظيم الإيماني، واقرأوا القرآن، اشتركوا في الختمة القرآنية من داخل أرواح الشهداء. صفحا من القرآن يقرأ في الوقت، لكن تخيل أنت ماشي الحسين وتقرأ القرآن. الحسين عليه السلام كان يدعو أصحابه إلى قراءة القرآن، وأنتم إن شاء الله أصحاب الحسين، بل أنتم أصحاب الحسين. اقرأوا القرآن، صفحا من القرآن ابتدأته، لكن الثواب عظيم أن تجمع بين المسير للحسين وقراءة القرآن. وثقيلا لمن سار في طريق الحسين وقرأ القرآن وتزود من القرآن. اللعين فران ورأس الشر أبيك. هذا الشهيد
الشهداء الذين لولا دماؤهم لما صرنا إلى كربلاء، ولكانت رايات داعش معلقة في كل مكان. جملوا هذا المسير الحسيني، جملوا هذه الخطوات المتبقية نحو الحسين، واقرأوا القرآن واستظهروا القرآن وتدبروا القرآن. دار مسير حسين يك صفحة قرآني بخوني مرايا شهداء إسلام، شهداء مدافعين الحرام، شهداء حزب الشعبي. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، عظم الله أجوركم، قضى الله حوائجكم جميعا إن شاء الله. هنيئا لكم، هنيئا لكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالزائرين الكرام. جملوا هذا المسير الحسيني، جملوا هذه المسيرة العظيمة الإيمانية، واقرأوا القرآن، اشتركوا في الختمة القرآنية المهداة إلى أرواح الشهداء. صفحة القرآن ما تاخذ من وقتك، لكن تخيل أنت ماشي إلى الحسين وتقرأ القرآن. الحسين عليه السلام كان يدعو أصحابه إلى قراءة القرآن، وأنتم إن شاء الله من أصحاب الحسين، بل أنتم أصحاب الحسين.